السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة إن شاء الله مع يا جماعة حلقة جديدة من قدرات كمي. إن شاء الله تنال عجبكم. أول سؤال بيقول لي أوجد مساحة الربع دايرة يا جماعة، مش قالش دايرة كلها، قال لك ربع دايرة بس. الدايرة بالكامل مساحتها طهنق تربيع، هنحط كده طبعا طهنق تربيع. طيب الربع دايرة اقسم على 4 بس، أو اضرب في ربع برا عادي، اضرب في ربع. طيب النق بكام؟ نص قطر بأربعة، 4 تربيع ب16، يعني ربع في 16. طه 16 على 4 يا جماعة، فكام؟ بعد 4 يبقى الحل عندك 4. السؤال رقم 2: ترك الفهد سيارته في موقف سيارات المطار الساعة 2:05، وأخذها الساعة 7:45. كم يدفع فهد إذا كان الساعة أو جزء من الساعة بريالين؟ شوف يا جماعة هو قضى قد إيه أصلا من الساعة 2 لحد الساعة 7. شوف 2 عندك بعد 3 4 5 6 7، طبعا 45 دقيقة. هنا أدا 1 2 3 4 5، 5 ساعات. طب 45 دقيقة يا جماعة وساعة كمان يبقى 6 ساعات. 6 في 2 هيديني كام؟ 12 ريال. اختار 12. إذا كان س بتساوي الجذر التكعيبي للجذر التربيعي باء تكعيب، أول قيمة باء بدالة مين؟ س. أنا عايز باء بتساوي كام يا جماعة؟ تمام كده. خلي بالك أنا أقدر أحطها في صورة إيه؟ صورة أسس. أقول له كده س بتساوي، حل سريع بس تحلها إيه براحتك. س بتساوي الباء يا جماعة أس 3. كلمة جذر تربيعي يعني أس نص. طب جذر تكعيب يا جماعة أس تلت، كمان تلت في نص. بصورة أول خالص أختصر، آخد التلت مع مين؟ مع التلاتة، راح مع بعض. يبقى السين بس يا جماعة بتساوي باء أس نص، أو جذر باء. جذر باء عايز باء لوحدها أربع طرفين، يبقى الباء بتساوي إيه؟ س تربيع. اختار س تربيع. أو بالطول نصف القطر. ركز على الحتة دي، قال لك نصف القطر كله. الدايرة طبعا عندي ده مربع، اتفقنا قبل كده، وعندك مربع يا جماعة ده مثلا طوله 2، يبقى القطر ده اهو طوله 2 جذر 2، وطلب القطر نص القطر. طبعا القطر الدايرة ونفس قطر مين؟ المربع. طلب نص القطر بس اللي هو جذر 2 بس يا جماعة، يبقى ده الجزء ده جذر 2 وده جذر 2. اختار جذر 2. إذا كانت الدوائر متطابقة مساحة المربع 144، مساحة المربع بتساوي الضلع في نفسه. طيب يا جماعة 144 دي كام في نفسه؟ 12 في 12، يعني ده كله بيساوي 12 يا جماعة. طيب الطول ده كله عبارة عن إيه؟ عبارة عن الأكتر دي 1 2 3، يا جماعة كله ب12 على 3 فيها كام؟ 4. يبقى كل واحدة من دول بكام؟ ب4. القطر ب4، يبقى نص القطر بس. نص القطر بتساوي 2. قال لي يوجد مساحة المظلل، أجيب يا جماعة مساحة دايرة واحدة بس وأضرب في الكل. تمام. طه نق تربيع، النق يا جماعة ب2 تربيع في 4، يبقى 4 طه. دي دايرة واحدة بس. طبعا عندك كام دايرة؟ 1 2 3 4، اضرب في 4 كمان يدينا 16 طه. 16 طه يا جماعة الحل. طيب السؤال التاني بيقول لي ما النسبة المئوية لواحد سنتي من 2 متر؟ عشان يا جماعة النسبة المئوية لازم أخلي المقام ب100. تاني حاجة لازم يكون نفس الوحدات، كلهم سنتي أو كلهم متر يا جماعة. خلاص، هي عايز يجيلك 1 سنتي من 2 متر، يعني 200 سنتي. طيب أول خطوة خد بقى كله زي بعض. خلاص يا جماعة أخليها المقام 100 إزاي؟ أقسم على 2 وأقسم على 2. 1 على 2 يا جماعة يعني نص، يبقى نص على 100، أو نص في المية، أو نص في المية كمان 5% زي كده، 5/10 نفس المعنى بالظبط، والنص على 5/10. أختار الأولى. إذا كان لاعب يسجل من كل 10 أهداف، تسديدات معلش 8 أهداف، فكم هدف يسجل في 50 يا جماعة؟ 10 تسديدات هتجيب منها كام؟ 8 أهداف. طب 50 يجيب منها كام؟ ب ضرب تبادلي، يبقى س هتساوي 50 في 8 اسمة كام؟ 10. طبعا صفر مع صفر، 5 في 8 بتديني 40. سلك طوله 44 سنتيمتر لف حول دائرة يا جماعة. هو دائرة. تمام كده. طول نص قطر الدايرة كام؟ كم
والنص قطر دايرة يا جماعة. طبعا يا جماعة الدايرة بالكامل الخارجي ده سميه المحيط. طب المحيط بيساوي ايه؟ معاد الدايرة بيساوي القطر ضرب ده. طب المحيط كله ب44. القطر محتاج اجيبه يا جماعة. طب مثلا حرف قاف. طه قال لك استعمل 22/7 اهي 22/7. عايز يا جماعة قاف لوحدها، اضرب مقلوب ده، اضرب في 7/22. احنا كمان في 7/22 ده راح مع بعض خلاص. يبقى القطر بس بتساوي، اختصر يا جماعة على 22/22 فيها 2. 2 في 7 بيديني كام؟ 14. إذا قسم الشكل إلى مربع ومستطيلين يا جماعة، ده المربع هنا هو فوق، ده مربع ودي مستطيلين هما. أوجد محيط الشكل. المحيط يا جماعة هو الخارجي بس، إطار الخارجي فقط. طيب الإطار عبارة عن إيه؟ هنا 18 يا جماعة، هو 18 زائد ده كمان 14. طب ده كام يا جماعة؟ خلي بالك ده زائد ده زائد ده يساوي كام؟ هو نفسهم بالظبط 14. بقول لكم هنا زائد 14 كمان مرة زائد يا جماعة. طيب بالنسبة لده هنا 1 2 3 دول مجموعهم كام كله؟ 18 برضه. يبقى يا جماعة 18 و18 بتدي 36 زائد 14 28 نجمة 6 و8 14 يبقى 64. الشكل المجاور هرم ثلاثي. طالما يا جماعة هرم ثلاثي يعني القاعدة عندك عبارة عن إيه؟ القاعدة عبارة عن مثلث. قاعدة مثلث واضح؟ طبعا ده الرأس ووصل بقى براحتك. بعد كده عندك شوف عندك كم إيه؟ كم وجه. بقول لك هنا كم وجه على شكل مثلث. طبعا خارجي لإطار الجوانب يا جماعة كلهم 3. القاعدة كمان تحت يبقى 4. يبقى عندي 4 أوجه عبارة عن إيه؟ مثلثات. هعتبر القاعدة كمان وجه. السؤال هدية 2 س زائد 10 بتساوي 24. أوجد س بكام؟ طبعا هطرح 10 من الطرفين يبقى 2 س بس بتساوي 14. اقسم 2 على 2 وعلى 2 يا جماعة، س هتساوي 7. أوجد متوسط. إيه هو الجمع المتوسط؟ ومجموع القيم على عددها. هتجمع كله 2 زائد 5 ماشي 5 زائد 4 زائد 9 وعدد مجموعهم كله عددهم كله كام يا جماعة؟ 4. هذا 7 و4 11 و9 يديني 20. قسمة 4 يساوي كام؟ 5. يبقى المتوسط عبارة عن مجموع القيم مقسومة على عددها. يسير سعد 3 ساعات يوميا. كم ساعة يسير يا جماعة؟ كل يوم 3 ساعات. 3 أيام أقول 3 في 3 يساوي 9. إذا كانت الحافلة تستوعب 20 شخص، كم حافلة تستوعب 60 شخص يا جماعة؟ لو قسمنا 60 يا جماعة على 20 هيدينا 3. يبقى الحل بكام؟ 3 عبارة عن 20 و20 و20. تمام كده؟ يبقى كله 3 حافلات. إذا كان أ بتساوي 2 وباء بتساوي 3، أول قيمة 5 أ يعني 5 يا جماعة في 2 بيديني 10 زائد 2 بقى 2 في 3 6. 10 زائد 6 16. 16 قسمة 2 يديني 8. 9 أس 12 ضرب 3 أس 4 على 3 أس كام يا جماعة؟ 2. هحاول أخلي المقام كله الأساس كله يا جماعة 3. 9 عبارة عن إيه؟ 9 عبارة عن 3 أس 2 وكل أس كام عندك 12 يبقى هتساوي 3. 2 ضرب 12 24 ضرب 3 أس كام؟ 4 على 3 أس 2. فوق يا جماعة نجمع الأسس. يبقى اللي فوق عبارة عن 3 أس 24 زائد 3 4 ب28. تحت 3 أس كام؟ 2. هنا قسمة أطرح الأسس هيديني 3 أس 26. كلما زادت سرعة السيارة باء اللي هي الأحزاب يا جماعة، سرعة كل ما زاد كده فإن استهلاك البنزين يحصل له إيه؟ طبعا كل ما أزود السرعة البنزين استهلاكه بيزيد كمان، صح كده؟ يبقى يتزايد البنزين. أ باء ج د مربع مع قيمة س زائد ص. طبعا ده مربع يا جماعة، يبقى زاوية كل زاوية من زاوية بكام؟ ب90. كل واحدة فيهم ب90 درجة. تمام. طيب القطر بيعمل إيه؟ بينصف زاوية القاعدة يا جماعة، زاوية الرأس. يعني دي 45 ودي 45. طب 45 يا جماعة زائد 90 هنا
هيديني 135. 6 صفوف، كل صف ينقص عن الصف الذي قبله بمقعد واحد. عدد مقاعد الصف الرابع تساوي 5. ما مجموع عدد المقاعد يا جماعة في الست صفوف؟ يعني بيقول هنا مثلا ده يا جماعة الصف الأول مثلا، التاني، التالت، الرابع، الخامس، السادس. قال لي الصف الرابع قيمته كام؟ في 5 مقاعد. كل صف ينقص عن اللي قبله يا جماعة، اللي قبله. كل صف ينقص عن الصف الذي قبله بمقعد واحد. طب ده 5، يبقى اللي قبله كان كام؟ 6. يبقى هنا يا جماعة 7، يبقى هنا 8. يبقى ده نقص 1 يبقى 4، يبقى هنا كام؟ 3. اجمع بس يا جماعة ده كله مع بعض. طبعا 4 زائد 6 تبقى 10 عشان تجمع بسرعة. 5 هنا يا جماعة 15، و5 كمان 20. يبقى 20 و10 30، و3 3 و30. قارن بين 3/4 ضرب تلت أو ربع تلت يا جماعة. هنا المقارنة تبقى عندك ربع ضرب تلت. خلي بالك هنا تروح مع دي، يبقى لك الطرف اليمين ربع بس. طب هنا 1/12. طب أيهما أكبر يا جماعة؟ طبعا البسط زي البسط، اللي مقامه صغير هو الكبير. يبقى ربع أكبر من 1/12. أختار ألف. مسافر محمد بالطائرة من الرياض إلى أبها في ساعة و40 دقيقة. إذا أقنعت الطيارة الساعة 4، فمتى يصل؟ طبعا 4 تساوي كمان ساعة و40 دقيقة، كمان يبقى الساعة 5 45 دقيقة. في شكل المجاور أوجد قيمة س زائد ص. نبدأ من المعلومة اللي عندك يا جماعة. المعلومة عندي طبعا ده مجهول وده مجهول. المعلومة عندك أهو مثلث أهو يا جماعة، عندك مثلث في زاوية ب50 ودي ب100. إذا دي بكام؟ 50 و100 ب150، من 180 يدينا 30، يبقى س بتساوي 30 يا جماعة. طيب دي 30 خلاص، دي 120 زاوية خارجة عن المثلث أهو، خارجة. بتساوي مجموع زائد دي المعوض يبقى هتساوي ص زائد دي كمان يا جماعة. طب دي بكام؟ دي برضه بص. ليه؟ أنت العين متساويين، تساوي الساقين، يبقى زاويتين قريبة متساوية. طيب ص زائد ص يا جماعة ب120، يبقى ص واحدة بتساوي كام؟ 60، وس بتساوي 30، يبقى أقول له 30 زائد كام يا جماعة؟ زائد 60 هيديني 90. أوجد قيمة س. طبعا دي كلها زاوية مستقيمة قياسها 180 درجة يا شباب. 55 و55 ب110، 110 من 180 عشان أجيب ده بتالتة هيديني 70. أختار 70. يبيع تاجر سلعة بسعر 4500 ريال، قام بعمل تخفيض 10%، ثم زاد السعر 10% يا جماعة. قارن بين السعر الأصلي والسعر بعد الزيادة. طبعا هنا واضحة السؤال إن السعر الأصلي هو الأكبر من السعر بعد الزيادة. ليه؟ ليه يا جماعة؟ 10% من السعر الأصلي أكبر من 10% من السعر الجديد، السعر الجديد هيكون ناقص. عشان نحلها كده يا جماعة بالتفصيل، لما أنقص يا جماعة من 10% تخفيض، يعني بعت بسعر كام؟ بسعر 90%. 90% من 4500 يا جماعة، لما أقسم على 100 صفر راحت مع صفر. 9 في 45، 9 أحط الصفر الأول عشان منساوش ده. 9 في 5 ب45، و9 في 4 ب36، و4 يبقى 40. ده يا جماعة السعر اللي هو السعر الجديد. طيب هعمل عليه خصم تاني 10% يا جماعة. أهو معلش خصم وأزود، أخصم 10%، أقول له 10% من 4050. طبعا صفرين مع صفرين هيساوي كام؟ 400. وإيه يا جماعة؟ ده مش خصم، ده زيادة. يبقى 405 زائد 4050. نجمع كده يا جماعة السعر بعد الزيادة أهو. 5 زي ما هي، 4 زي ما هي يا جماعة هنا، و4 هنا. يبقى عندك سعر كام؟ عندك 4455 طبعا، والتاني 4500. ده أكبر يا جماعة، ده أكبر. اختار ألف. عند رمي الحجر نارد مرتين مع احتمال ظهور عددين مجموعهم 12. لما أرمي يا جماعة حجر نارد عندي كام احتمال؟ واحد من من 6. 1 2 3 4. ده احتمال عندي 4 5 6. تمام يا شباب. لما أرميه مرتين
يكون مجموعهم يا جماعة، احتمال يكون مجموعهم إيه؟ 12. لو قلت مثلا أول طلع ب3 ينفع تاني يطلع مثلا بحاجة رقم 9 مثلا يبقى 12؟ لا مستحيل. الوحيدة اللي تنفع يا جماعة تنفع 6 و6. 6 و6 يا جماعة مرة واحدة بس. طيب من كام كله على بعضه؟ الأولى عددهم 6، والمرة التانية يا جماعة عددهم برضه 6. أضرب 6 في 6 وإيه؟ و30. دي عدد فضائل العينة يا جماعة 36. يبقى عندي مرة واحدة بس من 36 إيه؟ مرة. حساب أحمد في البنك 2000 به 2000 ريال، سحب مبلغ 700 ثم أودع مبلغ 1500 يا جماعة. كم أصبح ريال معاه في البنك؟ طبعا معاه 2000، اعتبره كمان زاد عليها كمان 1500. يبقى الناتج كله يا جماعة اللي معاه 3000 وكام؟ 500. سحب منهم 700، يبقى الباقي عندك 2800. قارن بين صاد في 5 في 5 في 5 في 5 و10 في 10 في س. طبعا الصاد مجهولة وس يا جماعة مجهولة، تاخد أي قيم منعرفهاش خلاص، يبقى اختار هنا إيه؟ بيانات غير كافية. اشترت عائلة سيارة بمبلغ 38,000 معلش 38,000 وباعوها بربح 10%. كم سعر البيع؟ طالما باعها يا جماعة بسعر بربح 10%، يعني يعتبر أجيب السعر مرة واحدة. باعها بسعر 110%. تمام. من كام؟ من 38,000. صفرين مع صفرين. لما أضرب يا جماعة في 11 طبعا أحط الصفرين هم زي هما. لما أضرب في 11 أحط ال8 هنا وال3 هنا يا شباب، أجمعهم مع بعض مرة واحدة. 8 زائد 3 بكام؟ ب11. نحط الواحد ودي تزيد واحد تبقى 4. يبقى السعر كده 41,800 يا جماعة. والتاني بالنسبة للضرب هنا في 11، لو قلت لك مثلا 25 ضرب 11 هتساوي كام؟ أحط الخمسة والاتنين مجموعهم في النص 7. طب مثلا 65 في 11 مثلا، نحط ال65 يا جماعة، أجمع 5 و6 11 صح؟ نحط الواحد زود الواحد يبقى 700 وكام؟ 15. إذا كان سعر علب الحليب علبة الحليب يا جماعة 40 ريال، وعند شراء 20 علبة أو أكثر تحصل على خصم 15%. ما الفرق؟ أنا هطرح بين سعر 15 علبة وسعر 20 علبة يا جماعة. طبعا 20 علبة عليهم خصم. الأول أحسب يا جماعة 20 علبة، العلبة الواحدة بكام؟ 40، يعني 800. لما أعمل لها خصم 15% يعني بعتها بكام؟ يعني بعتها بسعر 85% من 800. صفرين مع صفرين اضرب 5 في 8 ب40. 8 في 64. 64 وكمان 4 كانت معانا يبقى 68. يبقى السعر يا جماعة 600 وكام؟ و80. طب سعر يا جماعة 15 علبة بكام؟ كله 15 في 20 بدون خصم. طبعا حط الصفر. 15 في 2 بكام؟ لا الواحدة معلش ب40. واحدة ب40. مش عارف 40 يا جماعة. طبعا دي 60 وحط الصفر 600. اطرح 600 يا جماعة طرح. طبعا اللي ما الفرق يبقى طرح، هيديني 80 ريال. جايب لي يا جماعة بره بالصيغة التحليلية، عايزها بالصيغة القياسية. طبعا ده 50,000 هنا يا جماعة كام؟ 4000. يبقى عندك 54,567. 567 اختار. إذا كان جذر س زائد 32 بتساوي 9 يا شباب، أربع الطرفين. أصبحت هنا س زائد 32 مربع 9 ب81 ولا طرف هنا إشارة إيه؟ سالب. يبقى س بتساوي واحدة من 81 طرح 32. 11 ناقص 2 يا جماعة مصير في واحد يعني بتساوي عندك 9. في الاختبار طبعا جبت 9 هنا 9 اختارها على طول، لكن أنا هكمل معاك. بقى 7 ناقص بكام؟ ب49. واختيرت 3 نقاط عشوائيا على محيط الدائرة س. احتمال أن مركز دائرة س يقع على المثلث عندما يكون المثلث يا شباب. طبعا كلمة احتمال السؤال هنا فيها خطأ يا جماعة في سياق الكلام، بس كلمة احتمال دي معناها إيه؟
يعني عندنا عدد محصور بين صفر وواحد، عدد. لكن هنا الإجابة عندك بقى إيه؟ كلمات. فالصيغة غلط. هو يقول هنا يا جماعة متى يكون المركز س على المثلث. بالمناسبة يا جماعة كلمة على المثلث معناها إيه؟ معناها تقع على حرف من الحروف هنا كده، مثلا هنا. كلمة على الدايرة يا جماعة برضو على الدايرة هنا كده، واضح؟ طب هو قال لي يا جماعة ده إمتى يقع يا جماعة مركز الدايرة على المثلث؟ لو عملنا مثلا مثلث كده يا جماعة منفرد الزاوية أو حد الزاوية، معلش، هتلاقي هنا المثلث المركز هنا مستحيل يجيلك في النص، مستحيل، إلا في حالة واحدة بس، إذا كان يا شباب المنظر ده كده بزاوية قايمة، يبقى النص ده يا جماعة ده القطر، ده القطر. لو عندك مثلث في زاوية قايمة في الدايرة، إذا ده هسميه قطر الدايرة يا جماعة، هسمي زاوية نصف قطرية، واضح؟ يبقى حالة واحدة بس مثلث قائم في الزاوية. أوجد قيمة 8/4 على 64 ناقص 16 ناقص 2 في 4 يا جماعة ب8. طبعا دول مع بعض بالسوالف بيجمعوا مع بعض، يبقى 64 أصلا ناقص 4 و20 يدينا 40. غرفة طولها 20 وعرضها 10 وارتفاعها 2. أحسب مساحة الغرفة يا جماعة. هنا طبعا عايز مني المساحة الكلية للغرفة. طبعا عندي كام جنب؟ عندي 4 جوانب والسقف والأرض، تمام كده يا جماعة. طبعا الجنب اليمين هو نفسه الجنب اليسار، والجنب الأمام هو نفسه الخلف، والسقف هو نفسه الأرض. فأنا هعملها مرة واحدة بس وأضرب كله في 2. يعني أقول مثلا يا جماعة 20 ضرب 10 زائد 20 برضه ضرب 2، كده جبت مثلا السقف مع الجنب يا جماعة اليمين مثلا، زائد اللي لسه مجاش 10 مع 2، واضرب كل ده في 2، تمام كده جبت أكني قلت سقف وأرض، يمين ويسار، مثلا يا جماعة اضرب في 2 أمام وخلف. 20 ب200، و20 في 2 يا جماعة ب40، وهنا 10 في 2 ب20، كله مضروب في 2، يبقى 260 يا جماعة. 40 في 60، 260 ضرب 2 يدينا 520. طبعا دي المساحة يعني الكلية. غرفة طولها 20 وعرضها 10 وارتفاعها 2. أوجد الحجم. الحجم بيساوي يا شباب، الحجم بيساوي الطول ضرب العرض ضرب الارتفاع. 10 في 20 يا جماعة ب200 في 2 ب400. أوجد متوسط القيم. طبعا المتوسط يا شباب مجموع القيم على عددها. هنا 6/10، هنا 2.5، آخر واحدة 1/2. طبعا كله كام؟ 4 قيم. أسف على 4 يا جماعة. أجمع إزاي؟ 3 زائد 6 ب9، 9 زائد 5 14 و2 16، 6 معانا الواحد. نحفظها يا جماعة. بقت هنا 6 و2 8 و1 9. هقسم على كام؟ على 4. 9 على 4 فيها الواحد وباقي فيها 2 وباقي 1. بقت هنا 16 على 4 فيها كام؟ فيها ال4 يا جماعة فاصلة بعد كام رقم؟ بعد رقم 1 بس، يبقى 2.4. خزان دراجة نارية مملوء لربعه. مملوء يا جماعة الخزان مليان إلى الربع، تمام كده. لو زودنا كمان 3 لتر أصبح امتلأ إلى النصف، يبقى كمان ربع يا جماعة. معنى كده إن 3 لتر بيساوي الربع. طب قول لي كله كام يا جماعة؟ اضرب كله في 4، اضرب في 4 يمين ويسار، اشتري كله في 4. هنا 12 هنا يا جماعة الخزان كله ب12 لتر. إذا كان س زائد 2 بتساوي 4 وس على ص بتساوي 2، قارن بين س وص تربيع. طيب نيجي بالأول س وص، المودة يا جماعة الطرف التاني بإشارة سالبة، يبقى س هتساوي 2. خلاص س ب2. طب هنا الصاد يبقى 2 على ص، عوض س هنا ب2 يا جماعة بتساوي 2 ضرب تبادلي، يعني 2 ص بتساوي 2 مقسم على 2، يبقى ص بتساوي 1. طب 1 تربيع برضه ب1 يا جماعة، وس بتساوي 2، يبقى س أكبر.
إذا كانت هند تقص قطعة قماش إلى قطعتين في 6 ثواني، في كام ثانية تقطع قطعة القماش إلى 10 قطع يا جماعة؟ طبعا يا جماعة عشان تقطعها قطعتين تقطع مرة واحدة. طب نقطعها مثلا 10 قطع يا جماعة تحتاج قد إيه؟ تحتاج 9 قطعات. 9. طب القطعة واحدة في 6، يبقى 6 ضرب 9 ب54. قارن بين 99% من 8/9، برضه يا جماعة 99% من 9/11، يبقى أنا أحسب قيمة الطرفين. أقارن بين 8/9 ولا 9/11؟ هنا أقارن بسهولة جدا، أضغط تبادل. 9 في 9 ب81، 11 في 8 ب88 يا جماعة، يبقى دي من أكبر، يبقى 8/9 أكبر، أكثر 1000 دي أكبر. قارن بين -7 في -11 على -8 مضروب في -7 في موجب 11 على -8 يا جماعة. طبعا الأرقام زي ما هي صح، نفس الأرقام بالظبط، الفرق في الإشارات، يبقى إذا هي مقارنة في الإشارات. سالب في سالب بموجب على سالب يدينا يا جماعة سالب. طب هنا سالب في موجب بسالب على سالب يدينا موجب. أي موجب أكبر من أي سالب أيا كان، يبقى دي ناخد بقى. قارن بين 3 أس 0 زائد 4 أس 0 و5 أس 0 6 أس 0 و2 أس 2 يا جماعة. طبعا حاجة أي حاجة أس 0 بكام؟ بواحد، يبقى ده 1 زائد 1 زائد 1 زائد 1 يعني 4. الطرف التاني 2 أس 2 برضه 4 يا جماعة. أختار ج متساويتان. تطبع كتب بالترتيب رياضيات فيزياء كيمياء أحياء. من الكتاب رقم 123 يا جماعة. أنا هنا هقسم 123 على عددهم كام؟ عددهم 4. ميهمنيش الحل، يهمني الباقي. 12 يا جماعة على 4 فيها 3، وباقي كام معانا؟ باقي 3 يا جماعة، 3. خلاص هرقمهم كده 1 2 3. أختار. يبقى الحل عندك إيه يا جماعة؟ الكيمياء. إذا كان س ص أقل من 0، يعني إيه س ص أقل من 0؟ يعني واحد منهم سالب واحد موجب. أيهما سالب وأي موجب؟ أي قيم الآتية لا يمكن أن يكون يا جماعة سالبة. طبعا مستحيل تكون سالبة إمتى؟ لو ده تربيع ده تربيع، الوحيدة يا جماعة. لكن مثلا دي ممكن تكون س سالبة. خلاص افرض ص هي اللي سالبة، يبقى برضه ده سالب بره يا جماعة. خلاص لو واحدة برضه ده سالب، الكل سالب، ده الوحيد اللي إيه يدينا موجب فقط. أكمل النمط. 25 36 49 يا جماعة. طبعا ده تلاحظ مربعات الأعداد 5 6 7 8 مربع، 8 بتساوي 64. النمط ليس له قاعدة، نحاول نكتشف احنا القاعدة. إذا كان طول الصف في المسجد 50 متر، وكل شخص يقف على 50 سنتي يا جماعة، يعني يقف على نص متر. كم عدد الأشخاص التي يمكن أن تقفوا في الصف الواحد؟ يعني كل يا جماعة واحد في نص متر، يعني كل واحد متر بياخد شخصين. طبعا عندي 50 متر يا جماعة، نضرب 2 في 50 يدينا 100. إذا كان دخل 5 عوائل ب95,000، كم متوسط دخل العائلة الواحدة؟ هقسم بس 95 على 5. 9 على 5 فيها الواحد وباقي 4 يا جماعة. 45 على 5 فيها 9، يبقى 19,000. والسلام عليكم. لا لسه. السؤال اللي بعده. ما نسبة الأسلحة الغير تالفة؟ كم يا جماعة الأسلحة كلها عندك؟ كلها 120، كل 120. طب التالف جزئي أو كل نجمة ده مع ده، نجمعهم مع بعض كده يدينا 80. من 120 يبقى 40، يبقى 40 يا جماعة. النسبة 40 على 120. طبعا أي نسبة يبقى عايز 100%. صفرين، صفر مع صفر، والأربعة يا جماعة على الأربعة فيها 3. 100 على 3 فيها كام؟ فيها 33%. أختار طبعا تحفظها بالنسبة لي. والسلام عليكم ورحمة الله.